وفعلا في إطار البرنامج ديال التقليص ديال الفوارق الاجتماعية اللي كان presque bloqué، راه الآن تقريبا تخصصت كتعرفو حتى ل 2022 3 المليار و400 ديال هاذ البرامج اللي تعملت في هاذ المنطقة. وبالطبع هاذ الشي كلو لإنجاز مشاريع ديال فك العزلة وتأهيل البنيات الأساسية للصحة والتعليم اللي كاين حاجة كبيرة ليه، والحمد لله بأنه قطعنا أشواط اللي هي كبيرة يعني في la mise en œuvre ديال هذا البرنامج. كذلك ما نساوش نشكرو l'ANZOA، مؤسسة حكومية اللي عملت واحد الدور تابعة لوزارة الفلاحة، عملت واحد الدور كبير هنا يعني في هذا الشيء ديال الاستثمارات ديال النخيل وديال l'irrigation، ديال التكوين، ديال واحد العدد الإمكانيات. أنه يمكن نقول لكم بأنه l'agence الوحيدة اللي ما عندهاش siège في الرباط كاين عندكم في يعني في أرفود. donc مواجدين وكاين ناس وكيشتغلوا على المشاكل ديال الناس وعلى هذا، فهذا شيء مهم. كذلك في الجهة برنامج ديال الاوراش تقريبا شي 5700 مستفيد، يعني اكثر من ذاك le ratio ديال المواطنين الى درنا على 10 على 100,000 اللي اشتغلت فيه. فرصة 676 مشروع اللي غادي يستافد، وتقريبا هو 7% يعني من مجموع المشاريع اللي كاين على المستوى الوطني. وهادو غادي يعطيو واحد الديناميه جديدة، وغادي عطاو واحد الاخوان اللي دخلوا قالوا بان فرصة نفس الوقت في واحد العدد ديال المناطق، وحنا مازال غاديين في هذا البرنامج ان شاء الله في السنة المقبلة. وكذلك اوراش غادي يعطي للشباب ديالنا امكانيات انه يزيد الامام في المشاريع وتولي شوية l'entrepreneuriat. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne YouTube، بارطاجيو الفيديو وديروا j'aime، وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.